مشاكل اللي احنا وصلنا له في اللعبة. بس انت لو مت في اللعبة مفيش اي طريقة انك تقدر تعمل ريستارت او تنزل من جديد. اللي احنا هنعمله دلوقتي هو احنا عايزين اول لما اللاعب يموت او اول لما اللاعب يضغط على زر معين اللعبة او يونيتي يحمل السين دوت من بدايته بدل ما اللاعب يقفل اللعبة ويفتحها من اول وجديد. هعمل سكريبت جديد سميه جيم مانجر. في السكريبت دوت انا عايزه لما اللاعب يضغط على زر معين اللعبة تعمل ريستارت وتنزله من اول وجديد. انا ازاي هعرف ان اللاعب داس على زر معين؟ هاجي اكتب f input put get key down واخلي الكي اللي انا عايز اللاعب يقدر يعمل ريستارت بيه key code .r. لما يدوس على r يعمل ريستارت. دلوقتي انا عايز اعرف ازاي اقدر اعمل ريستارت. لو رجعنا ليونيتي هنلاقي ان اللعبة كلها موجودة في حاجة اسمها sample scene. السامبل سين دوت انا عايزه نعمل له لود لما اللاعب يدوس على زر R. لو جينا في الفايل واخترنا build settings هنلاقي ان السامبل سين دوت الرقم بتاعه 0. الرقم ده اسمه الاندكس بتاعه. فاحنا هنيجي هنا اقول له انا عايزك تحمل السامبل سين من اول وجديد اول لما اللاعب يدوس على R. سامبل سين اللي هو 0 الرقم بتاعه 0. فهاجي هنا عشان اقدر اتحكم بالسينز او بالمشاهد اكتب له using unity engine dot scene management واجي تحت اقول له انا عايز السين مانجر عايزه يعمل لي لود سين يحمل لي سين يعمل لها لود والاي دي او الاندكس بتاع السين ديت هو 0. ارجع ليونيتي اعمل create empty اسميه game manager اخلي الجيم مانجر يبقى عليه السكريبت بتاع الجيم مانجر بتاعي. غلطت في تسمية السكريبت. اجي عند جيم مانجر ادوس كنترول R مرتين الاحظ ان الاسم اتغير في يونيتي. اجي عند الجيم اوبجكت واسحب السكريبت على الجيم اوبجكت واجرب اشغل اللعبة. دلوقتي لو لاحظنا ان انا لو دوست R بيرجعني لبداية اللعبة. اقدر ادوس R كل مرة واللعبة بترجع من الاول.